السلام عليكم مشاهدينا الكرام، معكم ايمن هبوله من قناه فكره وديكور. هذا الفيديو اللي الثاني معكم، كنتمنى يعجبكم. اليوم ان شاء الله غادي نديرو التطبيق ديال المنتوج اولماس لشركه اوداسيا. هذا المنتوج اللي كيتمتع بواحد الفخامه رائعه واناقه جميله جدا لعشاق الديكور. هو شبيه بزاف بمنتوج ساندي. الفرق بينه وبين ساندي هو ان ساندي حرشه واولماس رطبه. هذوك الحبيبات اللي فيه وكيعطيه واحد ليفي صابلي كاينين هما نيش غي ساندي فيها حبيبات غلاضين، واولماز فيها حبيبات رقاقين اللي واخا كندوز يدينا على الحيط ما كنحسوش بديك الحروشيه اللي كاينه في ساندي. كاينين بزاف ديال المنتوجات لشركات اخرى شبيهه لهاد الديكور، منها تيلال ديال كولورادو، سابلادور ديال فالبانج، سابلور ديال فاكو. تابعوا معايا هاد الفيديو وكنتمنى من الجميع يستافد وقبلوا عليا. اول مرحله هي خصنا نبريباريو السيبور اللي غادي نخدمو فيه مزيان، دوكاج ديال لوندوي، دوكاج ديال الفينيل. ومن الاحسن اننا نخدمو الفينيل نتنشيو في اللون ديال الفوندو ولا اللون ديال اللي قريب للفوندو اللي غادي نخدمو به. كما كتشوفوا معايا انا عندنا تنصبغ بالفينيل كري، حيت ديجا اللون اللي غادي نخدم به غادي نخدم اولماز كري، دونك كنخدم واحد اللون اللي هو مفتوح بارابور لا باز. باش حتى الا خدمت بالفوندو ما قدنيش ونخدم غير كوش وحده، نكون ديجا انا درت واحد اللون اللي قريب ليه، ما يجينيش المونك كاين بزاف. في الكاتالوج ديال اولماز كاينين بزاف ديال الالوان. انا في هاد الشومبر غادي نخدم بكولور، غادي نخدم بكري وغادي نخدم بحمر. كيف ما كتشوفوا الكاتالوج فيه بزاف ديال الالوان، عندك فين تعزل وعندك فين تخير. غادي نخدم بهاد الاحمر، الريفيرونس ديالو هو 617. كيف ما كتشوفوا كتكون ديجا مكتوبه فوق البواط. اولموز كتبع الكيت، ما كتباعش بالبواطه بوحدها، كتبع الكيت. دونك كيتباع البرودوي وكيمشي معاه الفوندو ديالو. كاين اللي غادي يقول لك انا نخدم غير فوق الفينيل راه غتخدم ليا مزيان. كنصحكم باش تبقاو تخدموا بالفوندو، حيت حتى انا في واحد الوقت في واحد الديكور معين كنت نخدم بلا فوندو. ملي جربت الفوندو عرفت القيمه ديال الفوندو. اول حاجه تخليك تخدم انت مرتاح، البرودوي اللي خدام به ما تنشفش دغيا. وهذا اكبر غلط كنديروه حنايا الصباغه، هو اننا كنبقاو نخدمو من راسنا. اللون الثاني اللي غادي نخدم به هو الكري. الريفيرونس ديالو هو 215، كذلك كيمشي مع الفوندو ديالو. كاينين جوج نوع ديال الفوندو، كاين باز تائر. هاد لاباز تائر كتمشي مع كاع لي ريفيرونس اللي تيكونوا مغلوقين. دونك اي لون في لاباز كان مغلوق
ضروري ما كتلقى فيه باز تي ار. كما كتشوفوا ان عندنا فوندو احمر دونك انه مغلوق. كاين نوع اخر ديال لي باز هو باز بي، تيمشي مع لي فوندو لي كلير، اللوان اللي مفتوحين كاملين كتلقى فيهم باز بي. ديما تردوا البال لهاد القضيه ديال لي باز شنو اللون عندكم نتوما، حيت كتحكموا في لا دوز ديال الماء اللي غادي تزيدوا باش تخلطوا البرودوي. ضروري الا كان باز تي ار ما كنزيدوش الماء بزاف باش تبقى الناس صباغا ثقيله وتكوفري بارابور باز بي. حتى الا زدنا فيه شي شويه ديال الماء ماشي مشكل، حيت ديجا عندنا لون مفتوح، وديجا حنا من قبل كنكونوا صابغينو باللون اللي قريب ليه، دونك ما عندناش مشكل. حتى لا خففنا شي شويه ماشي مشكل. هنا كيف ما شفتوا معايا انني خويت نص الكثير ديال القرعه ديال الرابعه، خويتها في الباز تاع ار. خلطو مزيان، ما تكونش خضره بزاف وما تكونش جاريه بزاف، عينيكم ميزانكم. انا ملي خويتها في السطال فاش بغيت نبدا نخدم بها في السيبور اللي عندي جاتني خضره بزاف، وزدت فيها داك الشويه اللي بقى ليا من القرعه ديال الرابعه. وصلنا لاباز ديال بي، نخوي فيها واحد شويه. الا لاحظتوا بقى ليا واحد شويه بارابور شويه اللي بقى ليا في الباز تاع ار. نجري مزيان، هذا حتى الا كان عندي مفتوح ماشي مشكل، حتى الا قويت فيه الماء ماشي مشكل. عفوا مالغري سا ملي غادي نزيد نخوي السطوله بجوج في السطل اللي غادي نخدم فيه زدتهم كذلك شي شويه ديال الماء. دونك الباز بي اللي تيكونوا لوانو مفتوحين ماشي مشكل الا فتنا رابعه، ما كاينش مشكل، غير ما يكونش جاري بزاف. وصلنا للمرحله اللي كان ابليكيو فيها الفوندو ديالنا. وكنخدمو بالبرشه احسن من الرولو تخدم طراده بطراده، حيت ملي غنساليو وغينشف غيجيو طرادات الملاقين ما بين الطراده والطراده باينين. دونك من الاحسن انني نخدم بالبرشه، ما كتعطينيش الطرادات. كما كتلاحظوا ديجا انا خادم الكري، واخا ما قريبش ليه اكزاكتومون مي كوميم احسن من الابيض. وغادي نخدم دو كوش ديال الفوندو ماشي كوش وحده. هنا باش ما نطيحوش في واحد المشكل، هو ان الفوندو داير بحال الزينيت ولا داير بحال الكولوفليكس، دونك ملي كينشف كيولي بحال البلاستيك. خاصنا ان فوا نساليو واحد 3 دقائق حتى ل 5 دقائق نساليو البانو ديالنا، نحيدو البابي كولا. البابي كولا ما خصناش نحيدوه بزربه، نحيدوه بهاد الطريقه، نعوجو بحال نقلعوه غير شويه بشويه، نقلعوه غير قنت، ما نقلعوهش كامل. نتوما غادي نميل السكوتش بشويه من مور ما كنحيدو البابي كولا اللي كنا ديجا قطعنا به وحيدناه باش ما يلصقش لينا ويقشر لينا
الفوندو اللي درنا، نديرو بابي كولا اخر باش نغلفو بيه وما يوسخش لينا القبص. ضروري نكونو خدامين بالبانسو في البرودوي، ضروري ما نقصو القبص، لكن من الاحسن اننا نرجعو نديرو البابي كولا. مي اللي بغا ما يقطعش بالبابي كولا تيبقالو شوا ديالو، ماشي قلتلك ضروري خصك تقطع البابي كولا، تيبقالو شوا ديالك. وصلنا للمرحله ديال كنخلطو البرودوي، كنزيدو فيه شويه ديال الماء، كنزيدو فيه تقريبا نص الكتير ديال القرعه ديال الرابعه، نخلطو مزيان، مخصوش يكون خاسر بزاف وما يكونش جاري بزاف، باش ملي نبغيو نهزو بالبانسو ديالنا يتهز لينا داك لوصابل، ديك الرمله اللي كاينه تما. كنخدمو ببانسو عريضه، كنخدمو ببانسو عريضه كيف ما كتشوفو معايا في الفيديو، كنخدمو ببانسو تكون رقيقه شي شويه عليها، هادي كنديرو غير بروفيزوار ليسيو بيها، خاصها تكون ناشفه، ولكن عندنا لا شارج بزاف نقصو بها. كنبداو ابليكي البرودوي ديالنا كيف ما كتشوفو بانسو، كنهزها ما كنشارجيهاش بزاف، كنبدا نضرب اليمين ولا يسار، نضرب اليمين ولا يسار، نضرب اليمين ولا يسار، كنشارجي الطرازه ديالي غادي نخدم فيها. انا خدام كنشارجي الطرازه ديالي، ومره كنجي كنبدا الليسي، كنبدا نفرق الرماج، كاين البلايص اللي فيهم الرماج، كاين البلايص اللي خاويين، دونك انا كنشارجي او ميم طون كنليسي وكنجر الرماج للبلايص اللي خاويين. كنضرب نص ديال الطرازه وكنرجع نرجع ليسي، نحدو هو كيشرب، نحدو هو كينشف، انا الرماج كيطلع عليا تيزيد يبان ليا الرماج، نرجع نشارجي البلايص اللي عندي مازال خاويين، نشارجيهم كاملين، ومره حسب يشرب شي شويه نرجع ليسي عاوتاني. انا خدام وكنرجع للور نشوف فين عندي المونك وفين عندي لا شارج بزاف، دونك الا كانت عندي شي بلايص خاويين نهز شي شويه بالراس ديال البانسو ونحط شويه ديال
ديك الرمله اللي عندي في البرودوي ونشارجي بها، نخليها تشرب واحد شي شويه ونليسيها بالبانسو باش يتحيد ليا داك الناكري يموت مع الناكري اللي كاين قبل منه. بعض البيوتات يكون مظلمين شي شويه ما تيبانش لك الرماج. بالنسبه لي انا كنعتمد على البروجيكتور، كنخدم به بزاف، كنخدم به في لوندوي، كنخدم به تقريبا كاع الخدامي كنخدم به. تعطيني الضوء، تينفعني في الضوء، سواء كان الضوء كاين ولا ما كاينش، سواء كاين الشرجم ولا ما كاينش، كنخدم به حتى بالليل كنخدم به، تعطيني الضوء يا سلام. وكنصحكم نتوما باش تاخذوه وتبقاو تخدموا به، خصوصا بالنسبه لبحال هاد الديكورات هادو. الرماج ما تيبانش بزاف، الا درتو بروجيكتور ولا ضويتو شي ضوء اللي هو مجد يبان لكم رماج وغادي تخدموا في خاطركم.
وصلنا للمرحلة الأخيرة، اننا نديرو بوشوار فوق الماس. هي صعيبة شي شوية، انك خاصك دير دو كوش ولا 3 كوش ديال السلوزيك باش بيتش كوفري فوق الناكري. بالنسبة لي انا، بالنسبة للاخوان اللي ديجا كانوا سوليني في فيسبوك على الطريقة ولا هاد لي بوشوار منين كنجيبهم، لي بوشوار كناخد الستيلات اللي عجبوني وكنموديفيهم في فوتوشوب بالعبار اللي بغيت، وكنموديفي نقدر نجيب زواقة من هنا وزواقة من هنا ونلاقيهم، وناخد الماتيير سواء فوركس سواء بليكسي سواء كونتر بلاكي، وكنمشي عند مول الروبو ولا مول لازر نقولو اشنو تصايب لي وشنو تصايب لي، وكنعطيه داك الشيف كلي وشي غير شي غرافي لي هو ماشي يدير والو. واش كنخدم بالبيستولي ما كنخدمش بالرولو، حيت لي بيسور اللي كنخدم بهم كيكونوا دي بيسور ديال 2 ملم 3 ملم حتى 4 ملم، دونك ما تخدمش ليا بونجا ما تخدمش ليا بانسو، كنخدم بالبيستولي وكتجي فينيسيون مزيانه وما كنتعذبش مع البوشوار بزاف. والى هنا وصلنا لنهاية الفيديو. كان معكم ايمن هبولة من قناة فكرة وديكور. الى عجبكم الفيديو دعمونا بزر الاعجاب، اللي مازال ما تابوناش يتابونا معنا وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. والى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم.